بص القوه بتاعته اكنك مشغله صاروخ اهو. فين المضرب؟ اهو مفيش اصلا موتور تمسكيه. ده بتاع لعبه اللعب الاطفال، محطوط فيه موتور بتاع لعب اطفال اهو، على اعلى سرعه اهو. رقم 3 تكايه صغيره كده هعرفها لك تعرفي من خلالها وانت بتشتري مضرب النسكافيه ده المضرب ده كويس ولا لا، ايا كان نوعه. وطبعا كل حاجه على قد سعرها. تمام. انا جبت لك ثلاث فئات مختلفين وثلاث براندات مختلفين. طبعا عندك اولهم الارشا. تعالى عليا. طبعا اولهم الارشا الاصلي بتعرفيه بالكيو ار كود عشان في منه تقليد كتير. تمام اهو بينزل ده الشحن. طبعا انا ما انصحش اي واحده تجيب مضرب نسكافيه يكون حجاره لا. عندك اهو ده الارشا الاصلي. تمام. وعندك برضو براند تاني محترم برضو بيديكي ضمان كام 3 سنين برضو. هنركب الثلاثه. وعندك طبعا المضرب بتاع عامة الشعب اللي الكل بيشتغل فيه الترندات، المضرب اللي بيشتغل شهرين وبتشيع. تمام. انا برضو جبته لك وجبته للناس برضو. ده ب 100 جنيه. تمام. 100 و120 100 الصغير والكبير ب 120 اهو. هوريك الفرق، هوريكي عشان تبقي ايه وانت بتشتري من اي مكان عارفه. ده المضرب الشعبي اللي هو منتشر على النت وعلى البتاع والكلام ده. تمام. علبته هتلاقي الدنيا كلها عارفاها. حلو. وعندك ده القرش. احنا هنشغل ده. بصي ده السرعه الاولى، السرعه الثانيه، هاتيه على اعلى حاجه اهو. اهو بص بالصلاه على النبي. اهو المضرب اهو المضرب اهو. انا ماسك الموتور بيد اهو. فين المضرب؟ اهو مفيش اصلا موتور تمسكيه. ده بتاع لعبه اللعب الاطفال، محطوط فيه موتور بتاع لعب اطفال اهو، على اعلى سرعه اهو. رقم 3 اقفله. بص بقى التوب بتاعهم ده. طبعا اللي بيشتريه مش ناصح، اللي بيشتريه بيرمي فلوسه يعني، مش ناصح يعني، لانه هيشتغل شويه وهيبوظ وهيترمي وهتروح تجيب واحد تاني غيره وبعد كده هترميه برضه وتروح تجيب واحد تاني غيره. الناصح اللي بيحط فلوسه في مكانها وفي حاجه محترمه يروح يجيب براند محترم. يعني النهارده بص بقى القرشه. انت لو حطيت صباعك هنا هيتفرتك. بصي مش راضي يقف. انا خاف احط صباعي على الموتور بتاعه وهو شغال. بص القوه بتاعته اكنك مشغله صاروخ، اكنك مشغله صاروخ اصلا بتقطعك. بص هوريك التاني برضو. ده براند محترم 3 سرعات. ده على سرعه فيه اهو، بس برضو مش مديكي نفس الكفاءه بتاعت القرش. تمام. ادي السرعه 2 3 بس اقدر اوقفه برضو اهو. اهو برضو. تمام. بس طبعا ده ضايع خالص، ده ضايع خالص. ده انا ما انصحش بيه حد يجيبه يعني، خساره والله تحط فيه 100 جنيه. تمام. ده بنطلب كتير، انا جبته الناس بتطلبه كتير. انا ببيعه وانا بقول للزبونه ده شهرين معاكي وهيترمي في الزباله. تمام. فدي كانت نقطه بس صغيره كده بعرفك الحاجه اللي هي ايه ازاي تعرفي انت تقيسي الموتور، تمسكي تشوفي الموتور وانت شغال ايا كان الجهاز اللي انت جايباه. قوه الموتور دي اللي هتعرفك الجهاز ده. وطبعا الجهاز ده كويس ولا لا. طبعا الارشا اللي هو افضلهم وبعده ده الارشا. طبعا لو بصيت هتلاقي الموتور بتاعه نحاس، ملفات كلها نحاس، حاجه كلها محترمه، ضمان محترم. بتحط فلوس في مكانها. انا بتكلم عن الاصلي. لما انا محمد عبده معرض نجمة بيتك لما اقول ارشا يعني اصلي، انا ما بشتغلش غير في الارشا الاصلي. تمام. ما عنديش التقليد. النهارده دخلت